كان في قديم الزمان واحد الدوار معزول وسط الجبال. كان واحد الشيخ كبير في السن، نبيه ولسانه ما ينطق غير بالحكمة. وكانوا كاع الناس الدوار كيستاشروا في الامور والشؤون ديالهم. اللي جا عنده كيزحف كيرجع واقف على رجليه، واللي جا عنده مهموم كيرجع ناشط وفرحان. هاد الشيخ كانت عنده مكانته الخاصة في الدوار، وكانت هضرته هي اللي مسموعة. كل شي كان غادي مزيان وبدون مشاكل، تال واحد النهار جمع الشيخ الناس الدوار كاملين وبغى يخبرهم شي حاجة مهمة وخطيرة. فاش تجمعوا الرجال والنساء ديال الدوار كاملين قدام دار الشيخ، خرج وحط كرسي وسط الجماعة وبقى غير ساكت وعقله سارح، وحتى حاجة ما قالها. الناس بدا كيجيهم الملل، وكل واحد بقى كيشوف في الاخر. واسي الفقيه، من الصباح وحنا كنتسناو ومازال ما قلتيش لينا علاش جمعتينا. هاد الامر اللي غنقول لكم مهم وخطير، اعطيوني ودنيكم وحلوا معايا عقلكم مزيان. خبرهم لان من هنا 5 ايام الماء ديال الواد اللي كيشربوا منها الدوار كامل غادي تقطع، وغادي تبقى مقطوعة مدة ديال 5 الايام اخرى، ومن بعد هاد المدة غادي ترجع تدفق من جديد، لكن اللي غادي يشرب منها غادي يحمى. هادشي علاش نصحهم باش يديروا خزان كبير ويخبيو كل ما في استطاعتهم انهم يجمعوه من الماء في هاد 5 ايام اللي بقات ليهم، وما يشربوا غير من الماء اللي يجمعوا في هاد الخزان. بدا كل واحد من الحاضرين كيشوف الاخر وهو معجب، وبداو كيضحكوا من كلام الشيخ اللي بان لهم بلا كيضحك وما عنده تقيمه. قرروا انهم ما يديروش بالنصيحه ديال الشيخ، وفعلا داك الشيء اللي كان تنبأ به الشيخ هو فعلا اللي وقع. داز 5 ايام وهو يتقطع الماء من الواد، ومن بعد 5 ايام اخرى رجع الماء من جديد، وكاع الناس ديال الدوار شربوا منه. اعتكف الشيخ في دارو، وهاد المره بقى كيشرب غير من الماء اللي يجمع قبل ما يتقطع الواد. تال واحد النهار قرر باش يخرج يشوف اش واقع الناس الدوار. تصدم فاش شاف كاع رجال ونساء الدوار حماقوا وتسطاو، بداو كيديروا شي تصرفات وحركات غريبه، وغير كيشوفوه يبداو يشيروا عليه بصباحهم وكيغوتوا والحماق والهبيل، ولكن في الحقيقه راه هما اللي حمقين. اما الشيخ راه بقى بعقله. استمر الحال على ما هو عليه ايام وشهور طويله، تبدا الشيخ يحس براسو معزول عن الناس الدوار، حتى حد فيهم ما بقى كيفهمو. شاف حتى عيا، ومن بعد تفكير طويل قرر انه يدير واحد الخطوه جريئه. مشى للماء اللي كان كيجمعوه في الدار قبل ما يتقطع الواد، وخواه كامل وما خلاه حتى قطره. وهبط للواد شرب منه حتى عمر كرشو، ومن بعد دقائق ولا حتى هو كيدير نفس الحركات والتصرفات ديالهم، ولا حماق بحالهم. فاش شافوه الناس على ديك الحال عاد بداو كيقولوا الحمد لله الشيخ كان مسطي دابا عاد رجع لعقله. شنو يمكن لينا نفهمو من هذه القصة؟ يمكن لينا نفهمو ان الامور الصحيحة ما كتبقاش بعدد الناس اللي كيديروها. يقدروا يكونوا آلاف كيقوموا باشياء خاطئه وهم كيعتقدوا انها صائبه، وانك انت بوحدك اللي كدير الشيء الصحيح وبلا ما تعرف. عليك خاص كل واحد ديما يثق في راسو ويامن بالقدرات ديالو ويكمل حتى النهايه وعمرو يشوف اللور. وثانيا هي انه ما كاين باس بعض المرات الشخص يتنازل على بعض الاشياء اللي كان كيعتبرها مهمه في حياته باش يرضي الناس الاخرين. ومشات قصتي مع واد الواد وانتهت الحكايه.